مساء الخير عليكم، مرحبا بكم مع الشيف امين العاصمي او في قناة مطبخ الشيف امين العاصمي. اليوم جبت لكم شيفلور باللمسه ديالي، بنه نهبال يا نوال. اللي ما جربتش هاد الوصفة تاع gratin chou-fleur رايحة تندم، انا نقولها لك من الاخر، بنه خفه طراوه ما عندي ما نحكي لكم. مشتركات جدد نقول لكم مرحبا بكم، الله يبارك. انا نشوف في ال abonnés ديالكم، نقول لكم تاني مازال ما اشتركوش، اشتركوا على القناة، اضغطوا على الجرس باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله. على بركة الله، هنا عندنا قدرة حكمنا حبة بطاطا قطعتها rondelles، زوج tranches تاع القارص، راس صغير تاع الشيفلور، زوج وريقات رند، درتهم يغليو bien sûr. بعد ما غلاو صفيناهم هنا في ال récipient، نحينا دوك زوج وريقات رند، نحو القارص حاجة باينة، زدت لهم وغليناه، درت شوية ملح باينة باش ما يغليش الصامت. هنا واش نزيد؟ نزيد هنايا شغل 30 غرام ولا مغرفة كبيرة تاع الزبدة ولا مارغرين واش يكون متوفر عندكم، ونزيدو شوية تاع الملح. بعد ما الملح نديرو les épices تاعنا. Les épices تاعنا حاجة نديرو الكركم ولا كوري واش يكون متوفر عندكم. عندنا تانيت نديرو سكنجبير هكذايا شوية شوية على راس تاع المغرفة، هذا ما كان ما نكتروش بزاف. وعندنا تاني شوية تاع فلفل كحل هكذا، تحبوا ديرو تحبوا ما ديروش كيما يحب لكم. وعندنا هنايا باش نحو les gaz شوية نديرو الكمون تاع الشيفلور، هذه هي. من بعد كامل نزيدو طريف هكذا تاع الفرماج ولا fromage portion واش عندكم ولا. وتاني اللي عندهم la crème fraîche يدير فنجان تاع la crème fraîche ولا نص كاس، واللي ما عندهمش la crème fraîche يديروا fromage régime كيما هدايا، نديروه مع ال fromage portion ولا fromage blanc، يجي بزاف بنين وخفيف والله يبارك ما شاء الله. عندكم هنا نعبزو كل شيء كيما راكم تشوفوا. وهذه تاع حبه بطاطا باش اللي ما يحبش الشيفلور ما يجيش ال goût تاعو بزاف قاصح. شوفوا النتيجة كيفاش راهي. Les ramequins ديالنا ندهنوهم بشوية مارغرين ونعمرو. ومن جهة واحدة اخرى عندنا fromage rouge ولا fromage cheddar ولا واش عندكم ولا متوفر عندكم، وكل واحد ومقدورو وتجيبو يرابي ونديروه من الفوق. ماذا بيا نقول لكم abonnez على القناة، ديروا لنا شوية partage شوية commentaire، كاش وصفات راكم حابينهم ان شاء الله لسيدنا رمضان باذن الله. ان شاء الله يكون كما قال، ان شاء الله يصيبنا حيين وبصحتنا صحة البنات، وربي يوفقنا على صيامه وقيامه كما قال لينا والمؤمنين كاملين في انحاء العالم. عندكم قلت لكم كاش وصفات ديروا لنا commentaire، طلعوا لنا الفيديو بال partage بال j'aime، طلعوا القناة تانيت، ماذا بيا تنفيتيو حبابكم وناسكم، نحن ندير لكم حاجات شابين ان شاء الله في شهر سيدنا رمضان. هنا كما راكم تشوفوا هنا فرمجتها كما يحب الخاطر، و surtout هاد الكغاتاي يولوا يحبوه بزاف الدراري كي درنا له هذيك الحبة تاع البطاطا. وديما قلت لكم نديرو الشيفلور كي يغلي نديرو rondelle تاع القارص ووريقه تاع رند باش ما تعبقش الدار ولا الكوزينة بريحه تاع الشيفلور. وهنا بعد ما دخلته في ال four شوفوا كيفاش راهي النتيجة، الله يبارك يشهي جا بزاف بنين. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في روحتكم، شهيتكم في الجنة، ومازال وصفات اخرين. والسلام عليكم.